رئيسة وزراء بريطانيا تزور الملكة إليزابيث قبل أيام من وفاتها. ظهرت الملكة وهي تتكئ على عصا، وعلامات المرض بدت واضحة على يدها. أثارت الصور الكثير من الجدل حول صحة الملكة، إلا أنها استمرت في عملها وكانت تصدر البيانات واحدا تلو الآخر. وعلى حين غرة أعلن القصر تدهور حالتها الصحية، وبعد ساعات أعلنت وفاتها. فما الذي حدث في هذه الأيام التي سبقت رحيلها؟ وكيف قضت ساعاتها الأخيرة؟ لكن قبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. الأيام الأخيرة. قبل أيام من وفاتها حرصت الملكة إليزابيث على توديع رئيس الوزراء بوريس جونسون، حيث صممت على إعطائه توديعا مناسبا، خلافا للتقاليد لم تلتقي معه في قصر باكنغهام. وبدلا من ذلك سافر جونسون إلى بالمورال لتقديم استقالته الرسمية. كما استقبلت الملكة إليزابيث ليز تروس رئيسة وزراء بريطانيا الجديدة، وطلبت منها تشكيل حكومة جديدة بعد استقالة جونسون. قبلت السيدة تراس طلب الملكة وقبلت يدها بعد تعيينها رئيسة الوزراء الجديدة. ظهرت الملكة في اللقاء واقفة على قدميها وهي تتكئ على عصا، كما ظهرت علامات المرض على يديها. وورد أنها أخبرت العديد من المسؤولين الحكوميين: حسنا، كما ترون لا يمكنني التحرك. قبل هذه الأحداث بقليل ألغت الملكة ما كان يمكن أن يكون آخر ظهور علني لها، فقد أعلن قصر باكنغهام أن الملكة ستغيب عن تجمع برايم هايلاند، وهو أحد الأحداث القليلة التي تحضرها خلال إقامتها الصيفية في بالمورال. وشهدت الأشهر القليلة الماضية عمليات إلغاء مماثلة بشكل متكرر، حتى أنه فاتها العديد من الأحداث الهامة، لكنها واصلت العمل ولم يتمكن أحد من معرفة مدى خطورة صحتها. فقد حرصت على التعبير عن تعازيها لمن يعانون وسط فيضانات باكستان الكارثية، وفعلت الشيء نفسه في أعقاب سلسلة هجمات الطعن التي حدثت في كندا. الساعات الأخيرة. توفيت الملكة إليزابيث الثانية عن عمر يناهز 96 يوم الخميس، لتختتم فترة حكمها التي استمرت 70 عاما. واجهت الملكة تحديات صحية خلال الجزء الأخير من حياتها، وكانت قد دخلت إلى المستشفى لفترة وجيزة في أكتوبر من العام الماضي، وأصيبت بفيروس كورونا في فبراير. قبل يوم واحد من وفاتها انسحبت الملكة من المجلس الخاص بها، وقبل ساعات من وفاتها بعد ظهر الخميس أصدر قصر باكنغهام بيانا قال فيه: بعد مزيد من التقييم هذا الصباح يشعر أطباء الملكة بالقلق بشأن صحة جلالتها، وأوصوا بأن تظل تحت إشراف طبي. بحلول الساعة 1:48 مساء بتوقيت بريطانيا أوقفت BBC برامجها العادية، وارتدى أعضاء البرلمان والصحفيون ربطات عنق سوداء تزامنا مع الأخبار الكئيبة عن مرض الملكة. ترددت شائعات عن وفاة إليزابيث والتكهن بها على الإنترنت حوالي الساعة 3 مساء، وتم إخبار رئيس الوزراء بوفاة الملكة في الساعة 4:30 مساء بتوقيت لندن، لكن لم يتم الإعلان عنه رسميا حتى الساعة 6:41 مساء، وذلك من خلال صفحة تويتر الخاصة بالقصر التي نشرت: ماتت الملكة بسلام في بالمورال بعد ظهر اليوم. سافر أفراد عائلتها إلى القلعة يوم الخميس، وأبرز الذين حضروا قبل وفاتها هم الملك تشارلز وزوجته كاميلا، والأميرة آن، والأمير ويليام، وآندرو، وإدوارد. كما سافر الأمير هاري إلى بالمورال ووصل بعد وفاة جدته، وتمكنت الملكة بذلك أن تقضي لحظاتها الأخيرة إلى جانب أولادها وأحفادها. هذه هي أهم اللحظات التي عاشتها الملكة إليزابيث قبل رحيلها. لكن يبقى الحدث الأكثر إثارة للجدل هو تنبؤ أحد الأشخاص بموعد وفاة الملكة قبل سنة من الآن،
حيث نشر أحد الحسابات على تويتر في عام 2021 تغريدة تتنبأ بموعد وفاة إليزابيث، في مصادفة وصفها البعض بالغريبة، وآخرون راحوا يقولون بأن وفاتها حادثة مدبرة. فما رأيك بهذه المصادفة؟ للمزيد شاهد من هنا وثائق الملكة إليزابيث.